كان يا مكان في ليلة هادية والسما مليانة نجوم بتنور زي اللولو، طلع القمر من ورا السحاب وبدأ ينور الدنيا بنوره الحلو. كان كل الناس تحت بيبصوا عليه من الشبابيك، والعيال بتتمنى له تصبح على خير قبل ما يناموا. بس القمر كان قاعد فوق لوحده بيبص على الدنيا وساكت. نجمة صغيرة اسمها نورة كانت قاعدة قريبة من القمر ولاحظت إنه شكله زعلان. قالت له: يا قمر مالك حبيبي، شكلك مش مبسوط النهاردة. بص لها القمر وقال بهدوء: أنا كل يوم بطلع أنور السما وكل الناس بتتفرج عليا وتنام، بس أنا محدش بيفضل معايا، بحس إني لوحدي. ابتسمت نورة وقالت له: يا سلام، ده احنا النجوم حواليك كل ليلة، بس انت شكلك مش واخد بالك مننا. رد القمر باستغراب: كنت فاكركم بعيد ومش بتحبوا الكلام. وفجأة لمعت نجمة تانية اسمها لولو وقالت بصوت فرحان: احنا بنحبك قوي يا قمر، وكل يوم بنستناك علشان نلعب ونغني مع بعض. القمر ابتسم لأول مرة من زمان وقال: بجد؟ طب نلعب ايه؟ نورة قالت: نلعب لعبة مين بينور أكتر، واللي نوره أقوى النهاردة يكسب ويدعي للأطفال بحلم حلو. وبدأت النجوم تلمع بكل قوتها، والقمر كان بيضحك بصوت هادي كأنه بيغني. ولما نورة كسبت أول جولة قال القمر: أنا هدعي النهاردة لكل طفل نايم بحضن مامته وباباه يحلم حلم جميل عن فراشات وسما منورة. وفي الليلة اللي بعدها لعبوا لعبة جديدة، أحسن شكل في السما، وكانوا بيرسموا أشكال بخيالهم وسط النجوم، مرة على شكل قلب، ومرة على شكل دبدوب، ومرة على شكل قطة بتضحك. ومن يومها القمر ما بقاش لوحده، بقى كل ليلة بيطلع يلعب مع أصحابه النمو، وبيبعت نور صغير لكل طفل نايم علشان يحس بالدفى والأمان. تصبحوا على خير يا حلوين، واحلموا إنكم طايرين في السما مع القمر والنجوم، بيلعبوا معاكم وبيضحكوا لحد الصبح ما يجي.